اهلا. مين انت؟ انا ميكا، وانت مين انت؟ انا استاذ بلتن. طيب تشرفنا. انت في صفي؟ لا. شو بتساوي؟ وايش بي؟ في معليش بس عندي صف بعد 5 دقائق. ان شاء الله راح يكون صف حلو. ان شاء الله ايوه، بس معليش بحتاج الغرفة يا شباب. والحمد لله انت هون. لا يعني لو انت مش طالبي انت لازم تروح هلا. ليش؟ ليش؟ شو ليش؟ هذا صفي وانت مش طالبي، فلازم تكون في مكان ثاني. هذا مش صعب. لا شكرا. شو؟ روح روح هلا يا ابن حرام. والله بدي 5 دقايق بس. طيب 4 دقايق وروح. 5 دقايق أخر. يلا يا شاب بدي بلش صفي هلا. لا يصح لي. امتى ببلش الصف؟ هلا قلت ببلش هلا. طيب. شكرا. شكرا كثير والله. والله عليك، انت احسن استاذ في العالم عن جد 100%. و خلاص روح. طيب طبعا. بس نسيت اشي. شو صار هلا؟ نسيت السيف واجبي قبل ما سكرت الكمبيوتر. ممكن 30 دقايق أكثر؟ طبعا لا، أنا عندي صف والطلب بدهم يتعلموا اليوم و لو سمحت، في حد بتتلفني. دقيقة. ايوه مرحبا. ايه أنا في الصف. أنا بخير وأنت؟ الحمد لله حال العال. صحيت في الساعة 6، وبعدين أنا كنت متأخر الصف في الساعة 7. كان زحمة في الشوارع كثير والله ما بعرفش. وأنت؟ بدك تروح؟ بدك تيجوا؟ طيب تيجوا. okay. خلاص خلاص. السلام عليكم. السلام عليكم. عندك الأكل؟ أيوة. ليش هالغلبة هي؟ كيس له واحد. لا. أنت في الكاميرا الخفية، شوف شوف. أنت في كاميرا خفية. خلص يا حيوان. لو سمحت، بدي الشوربة اليوم، هل كويس؟ أيوة يا سيدي. وكل تازة. كم دقيقة قبل جاهز؟ 10 ممكن. شكرا. بعد اليوم طويل ما فيش أي إشي زي شوربة، وصاحبي محمود بيقول هالشوربة أحسن شوربة في الدنيا، وبشوف المطعم من أحسن و كويس. اتفضل. هاي شوربة حارة قوي. بستنى دقيقة تانية. شكرا شكرا. يا فار، يا جرسون، جرسون. يا سيدي، شو المشكلة؟ كان في فار في شوربتي. يا أنت استدعيت الشوربة الفار. هلا أنت بتضحك لي؟ كان في فار في شوربتي. هذا مش كوميدي. آسف يا سيدي، وين الفار؟ كان هون قبل دقيقة ومش هلا، ما بعرف إيش. لو سمحت يا سيدي، أنا لازم أشوف الفار. هلا إحنا عندنا مشكلة. ليش قلت هون هلا في شربتي ومش هلا؟ آسف بس يا أنت شفت الفار في شربتي؟ أول شيء زوجتي تركتني، بعدين خسرت شغلي، هلا في فار في المطعم. يا ربي. وأنت تشوف الفار؟ طبعا يا سيدي، في فار في الشوربة. أنا كمان عندي شوربة الفار. عن جد؟ عن جد. هون في قائمة المطعم بيقول لحم الغامد. شو؟ لحم الغامد؟ ايوه عن جد. عن جد؟ عن جد. مش معقول. هلا راح أكون مريض، لازم طائرة على أحسن مستشفى. ما عنديش طائرة، آسف. لو ما عندك طائرة لازم سفينة. أنا قرصان، ما عنديش سفينة أيضا. لو ما عندك سفينة بدي سيارة. عندي سيارة بس أنت مش مريض. المطعم غالي أوي، دفعت مصاري كتير. ليش في فار في شوربتي؟ وين ال FDA؟ ما فيني أموت. الحياة حلو، كيف أنا بكون صبر لما فار في بطني؟ آسف يا سيدي، بس أنت في الكاميرا الخفية، ما فيش فار في الشوربة. يا قلبي، أخف أخفتني. شو هناك؟ فار. فار. يا مخدرات، مخدرات 2 دولار بس. ايه هذا الشارع، شو هذا؟ أنا كمان ببيع المخدرات. إذا بدك تبيع الماريجوانا والكوكايينا والمث لازم بتروح على شارع تاني. ماريجوانا وكوكايين ومث؟ لا، ببيع بطاطس وطماطم وبصل وبقدونس. يا الله، شو هذا؟ بقدونس. طيب. مخدرات يا أبي، هذا ممنوع جدا. تعال علك. بتفهم ليش انت هون؟ كنت أبيع مخدرات في الشارع. أباك وأمك يعرفوا أنت بتبيع المخدرات في الشارع؟ هذا الشركة العائلة. أنا كنت أبيع لما كنت طفل، وأمي هي فخورة كثير مني. أمك فقيرة. بفهم عليك. من وين أنت؟ من تركيا. من تركيا. وشو اسمك؟ اسمي محمود. آسف، بحتاج قلم لو سمحت. قلم إيه؟ ليش؟ أنت في واد وإحنا في واد. القلم. اسمي محمود. حرام عليك. ما ولدت امبارح. مرة تانية، شو اسمك؟ عن جد اسمي محمود. هذا صح. كيف بتكتب هذا؟ ميم ها ميم واو دال. محمود. خلاص، استخدمت مخدراتك؟ طبعا، أكلت مخدرات للغداء اليوم. وين بطاقة هويتك؟ عن جد هذا اسمك. بصراحة، شو عنوانك؟ ساكن في 8612 شارع. يا الله. يا بني آدم، بدي تلفون عشان بحكي مع محامي. طيب، دقيقتين بس. ما يرحمنا حتى هذا محمود. من؟ محمود؟ شو محمود؟ محمود. محمود، كيف حالك؟ شو أخبارك؟ أنا في سجن. شو صار؟ بعت مخدرات في الشارع. شو مخدرات؟ بطاطس وبطاطس وبصل. بطاطس وبطاطس وطماطم. شو بتحكي؟ حكيت لك، أنا كنت في الشارع وببيع مخدرات. يا الله. علي، شو اسمك؟ اسمي عمر. أنت قريب من محمود؟ طبعا لا، مش نفس اسم العيلة. خلاص. وليش أنت هون؟ كنت ببيع مخدرات في الشارع. أيوة، بطاطس وطماطم وبصل كمان، صح؟ طبعا لا، حشيشة، كوكايينة، ميث. بدك شوي؟ يا سلام. يا شباب، اليوم راح أحكي عن الكتاب The Great Gatsby. آسف كابتن. جاش؟ جاش؟ شو بتسوي؟ آسف، لا شيء. كله شو برينر. أيوة طبعا. اليوم راح أحكي عن الكتاب The Great Gatsby. الكاتب اسمه كان F. Scott Fitzgerald. ولد في السنة آسف آسف جاش، ما تستخدمش الكمبيوتر في تقديم برينر. شكرا شكرا. تفضل. اليوم راح أحكي عن الكتاب The Great Gatsby. الكاتب ولد في السنة 1905. وكان يعيش في هذا الدار في مدينة سانت بول. يا جاش. جاش، آسف آسف جاش، ما كل في الصف، كل بعض الصف. شكرا. وفي البداية القصة، جاتسبي هو كان فخير جدا. و أيوة، ما جاش. أنا في صف هلا، آسف. okay. أنت ماما في المستشفى؟ ليش؟ ليش في okay تلفون؟ بس. برينان. أيوة. اشتغل كتير ساعات كتير، وليش في تلفون؟ آسف آسف. وبعد هيك جاتسبي راح رحلة مع رجل هو كان اسمه دان كوتي. هم رحنا رحلة في سفينة. وبعد هيك جاتسبي كان ضابط في الجيش في الحرب العالمية الأولى. آسف بس جودزيلا. حبيبي يا نور العين، يا ساكن خيالي، عاشت في بالي سنين ولا غيرك في بالي. يا زلمة، أنت في مكتبة. أجمل في الكون أنا شفتها، الله عليك الله، الله سمرة. اسكت لو سمحت. شو هلو حبيبي، شو هلو. تعرف في ناس تانية هون يحاولين يدرسوا الامتحان. كلمة حلوة وكلمتين حلوة يا بلدي، غنوة حلوة وغنوتين حلوة يا بلدي، أملي دايما كان يا بلدي إني أرجع لك يا بلدي وأفضل جنبك على طول. والله عم بحكي مع أمان الجامعة. بحلم معك بسفينة وبمينا ترسينا، وين بحر تاني لريف تعين. يا زلمة. يا سلام. ISS. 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 على مخدرات يا أبي، هذا ممنوع جدا. تعال علك. Sorry. يا بني آدم، بدي تلفون عشان بحكي مع محمي. طيب دقيقتين بس. Are you giving me your phone? No, sorry. بعد هيك جاتسبي كان ضابط في الجيش في الحرب العالمية الأولى. Godzilla! ما أدري. I'm not supposed to have mine in there. Except for you. You're the one that gets really annoyed. So the first one is just you, correct? Yeah. Sorry. Wait, what textbook is that, Mika? Hebrew. Oh, really? I thought it was like some old. זה לא חשוב. حبيبي يا نور العين ساكن خيالي، عشت في بالي سنين ولا غيرك في بالي. Yeah, so, sorry, it's Zalime. زلمة. Zalime, okay. Z A L A M E. Got it, alright. Cool, right? Yep. Amazing. حلو. That's a roll credits right there. Some automatic A. Did your phone work? Did you turn it off? لا.